شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني وأصدقائي، جمعة خير وبركة على الجميع. هذا أحد حجوزات الأخ والبطل العملاق البطل الكويتي محمد عياضة. الأخ محمد عياضة مستمر بحجز الحمام أحفاد المشاهير صلوات على النبي. هذا الطير إخواني وأصدقائي حفيد أول لل027، كذلك حفيد أول لسوارس، يعني أبو هذا الطير 706، 706 ابن 027، وأمه تكون 822 بنت مباشرة للبطل وأيقونة الإنتاج سوارس. صراحة طير ولا أروع، صلوات على النبي. طير تقييمه 10 من 10، يستاهل الأخ والبطل محمد عياضة من دولة الكويت الحبيبة هذه الجواهر. صراحة الأخ محمد عياضة الموسم اللي فات اقتنى من عندنا كمية حمام، كذلك هذا الموسم نستمر بهذه الحجوزات المميزة. صراحة طير ولا أروع، طير صغير إخواني وأصدقائي. إشارة أو تنويه عن هذا الحمام، الحمام يعني أعماره صغيرة ولكن هو يحمل أجسام خارقة، أجسام ضخمة، كودا أنه الإنتاج الحمد لله والشكر إنتاج صحيح. صراحة طير ولا أروع. طير يحمل مواصفات جدا عالية. إن شاء الله يشوف الخير بيه، وإن شاء الله موسم خير وبركة على كل من يقتني من هاي الجواهر. تستاهل أبو عبد الله، تستاهل هاي الجوهرة. تحياتي لك أخوك صلاح التميمي.